بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي قناة رحلة مع القرآن، القناة التي تعينك على حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وتجيب عن كل التساؤلات والإشكالات التي تواجهونها كمبتدئين في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. والموضوع ديال اليوم غيكون جواب لواحد الأخت اللي خلات لي الكومنتير ديالها. عندي 5 الأجزاء محفوظة وبغيتك تعطيني برنامج باش نواصل الحفظ ديالي. مرحبا أختي الكريمة، إذا كنت حافظة 5 أجزاء من القرآن الكريم فأولا أقول لك بارك الله فيك، وأسأل الله أن يثبتك ويجعلك من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. لكن بعد حفظ 5 أجزاء يبدأ كثير من الناس يطرحون نفس السؤال: شنو ندير دابا؟ كيفاش غادي نكمل؟ وكيفاش ما ننساش اللي حفظته؟ في هذا الفيديو سأشارك معكم برنامجا عمليا وبسيطا بإذن الله تعالى يناسب من حفظ 5 أجزاء ويريد أن يكمل حتى يختم القرآن بإذن الله. أولا أختي الكريمة، لا تتوقفي عن المراجعة، ما توقفش على المراجعة. أكبر خطأ يقع فيه الحافظ هو أن يهتم بالجديد وينسى القديم، لذلك اجعلي المراجعة أولوية. كل يوم راجعي ما لا يقل عن 2 إلى 4 أوجه من الأجزاء ال5 التي حفظتها مع التسميع غيبا. إذا وجدت آية أخطأت فيها لا تكتفي بتصحيحها مرة واحدة، بل كرريها عدة مرات حتى تثبت لك إن شاء الله تعالى. وانتي كتراجعي باش نفصل لك اكثر ونشرح لك اكثر، كنتي كتراجعي وكنتي غاديه مزيان حتى وصلتي واحد الايه ولا ايتين لقيتي راسك انك غلطتي فيها وما تابتش مزعزعه، ما تعاوديهاش غير مره ولا جوج، عاوديها شحال من مره حتى لو كان انها تثبت في عقلك باذن الله تعالى. ثانيا، مقدار الحفظ الجديد، لا تستعجلي. إذا كنت موظفة أو طالبة أو عندك مسؤوليات يكفي نصف صفحة يوميا، أما إذا كان عندك وقت فاحفظي صفحة كاملة. شوف، أنا تنحفظ القرآن، أنا كنحفظ القرآن، أنا عارفة يعني ماشي كاين اللي غيسمع صفحة ونص غتجيه بزاف، والله ما بزاف، والله العظيم ما بزاف. نعطيك نص ساعة تحفظ فيها صفحة في نص ساعة. كنقول دائما الناس اللي حفظوا غير آية 2 3 5، الناس اللي فريمون مهلوكين في الوقت ودائما عندهم داك الخوف انهم يبداو يحبسوا بحكم الظروف غالباهم، كنقولوا حفظوا غير دوك 5 الآيات في النهار صافي. اما الانسان اللي ديجا بدا ولف حفظ القرآن والقرآن ولفو، راه تحفظي نص صفحة كيضحك، والله العظيم الا كيضحك كيشرب الماء كيف كنقولوا. راه ماشي صعيبه، والله العظيم ما صعيبه، صفحه ولا نص صفحه ولا صفحه ونص، والله ما صعيبه وما كتاخذش بزاف الوقت. القرآن في الحفظ ديالو راه ما صعيبش ديك الصعوبه اللي كتخيلوها، والله ما صعيب. راه كاين بعض المرات تومون وربع كتحفظيه بحال شرب الماء دغيا دغيا. غير هي ديك بين قوسين ديك الحفاظه ديال الزربه راه كدوز ساعه ساعتين كتلقى راسك داكشي مفلت. الانسان علاش دائما كنقولوا يخصص الانسان واحد القدر، واحد الكميه بسيطه اللي غيقدر يداوم عليها كل نهار، اللي غيحفظها ويعاودها ويعاودها ويثبتها. ماشي دابا انت حفظتي 2 صفحات ولا 3، واش من غادي تجي تراجع غتعكز، غيجيك بزاف. شتي في الحفاظه غيجيك شويه، ما غتقولش راه بزاف، بالعكس غادي تفرح تقول واو راه هادشي كنهضر انا دابا كنهضر بحال كنعاود لكم شنو كيوقع ليا، فهمتوا؟ يعني هادشي كنهضر عن تجربه. تقول واو عرفتي كنبدا نحفظ صفحه 2 3، ولا كنقول اجي نحفظ غير تومون كنلقى راسي حافظه ربع، كنقول اجي نزيد واحد التومون ثالث حتى هو نزيدو، ولكن من كنجي نبغي نراجع كيجيني كبير، كيجيني كتير. اشنو كنولي ندير؟ يلا كنعاود نثبت واحد الثمن ولا ربع ونتصل بالاستاذه نستظهر عليها تصحح ليا وتيبقى ليا ثمن، حتى لو كنعاود نزيد عليه ثمن اخر نكمل ربع، ولا كنراجعو حتى هو بوحديتو نثبتو عاد كندير ليه الاستظهار بوحديتو هكذا. اذا الانسان ياخذ واحد القدر اللي غيقدر عليه،
اللي غادي يقدر عليه وغيداوم عليه كل نهار. الصفحه راه من كنقول الصفحه راه ماشي شي حاجه اللي كثيره، راه تقدري تحفظيها وتعاودي تثبتيها وتكريها وتكريها وتكريها، راه ماشي بزاف. مازال 3 صفحات 4 اوكي، مي صفحه صفحه ونص راه ما كثيراش، راه ما كثيراش، غنكونوا متفقين راه ما كثيراش. اذا قلت ما نستعجلش، والمهم هو الاستمرار وليس كثرة الحفظ. قال النبي عليه الصلاة والسلام: أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل. ثالثا، طريقة الحفظ: ابدأي بقراءة الصفحة من المصحف عدة مرات، ثم استمعي القارئ متقن. من بعد ذلك نحفظ آية آية، نكرر كل آية 10 مرات أو أكثر حتى تثبت. نكرر قلنا كل آية 10 مرات أو أكثر حتى تثبت، ومن بعد نربطها بالآية اللي بعدها صافي. وفي النهاية وفي النهاية قلت نعاود نردد الصفحة كاملة من الأول إلى آخر دون النظر إلى المصحف. دابا أنا أختي الكريمة كنجاوبك اللي قلتي لي حفظ 5 الأجزاء، اعطيني برنامج، ها هو البرنامج كنعطيه لك. حاليا عطيتك 3 الخطوات. الخطوه الاولى ما نتوقفش على المراجعه. الخطوه الثانيه مقدار الحفظ الجديد يكون غير شويه. عندك اختي الحفظ القديم كتير، 4 ايام للمراجعه ويومين للحفظ الجديد صافي. نخصص 4 ايام للمراجعه ولو غير صفحه في كل نهار، راجعي غير صفحه، راكي حافظاهم، راه ما غاديش تلقاي صعوبه. شتي من غترجعي من غتفتحي المصحف وتبداي تراجعي، انا قلت لك غير صفحه واجي ارجعي عندي في لي كومونتير وغنلقاك كاتبه لي شوف اختي راه قلتي لي غير صفحه، وتلقى راسي كنراجع 2 صفحات 3 كضحك. والله العظيم الا كضحك، راه ما غتلقاش صعوبه. قلنا مقدار الحفظ الجديد. طريقة الحفظ هو نبدأ نقرأ الصفحة من المصحف عدة مرات ومع الاستماع للقارئ متقن، ومن بعد ذلك نحفظ آية بآية ونكرر كل آية 10 مرات فما أكثر، وثم نربط الآية باللي بعدها وهكا. وفي النهاية من تكملي راجعي الصفحة كاملة من الأول حتى الآخر دون نظر إلى المصحف. الخطوة الرابعة: لا تنتقلي إلى الجديد قبل التأكد من القديم. بالنسبة هذه نقدروا نطبقوها حتى الناس اللي يلاه بادين حفظ القرآن الكريم يستغلوا هذه الطريقة. هي من كيكون عندي القديم باقي قليل وفي نفس الوقت باقا شاده، انا اليوم حفظت تومون، انا يلاه اليوم قلت بسم الله في رحلتي القرانيه، حفظت تومون. المهم بديت في الصباح حفظت، في العشيه مثلا شدت عليا الصحبه القرانيه سواء كانت معلمه او صديقه او وحده من الاخوات ديالك ولا الام، المهم ولا وحده من وليداتك ولا واحد من وليداتك. الغد ليه في الصباح في الوقيته اللي خصص نحفظ فيها، قبل ما نحفظ الجديد نراجع القديم. هذاك التومون اللي حفظتي البارح يلا حفظتيه غادي تكوني حافظاه ومثبته، نعاود نراجع واحد المره ولا جوج وكيكون باقي جديد راك حافظه، راه عاوديتي حتى 3 المرات. راه التكرار اقسم بالله الا التكرار راه نعمه كبيره في حفظ وتثبيت القران الكريم. قد ما قديتي تكرري الايات غير كري والاستماع، حتى الاستماع كيلعب دور كبير. قلت قبل ما نبدا في الجديد نراجع القديم مره جوج على حسب المستطاع، وانت غاديه ودائما بقيت تراجعي حتى لو كان تكملي واحد الحزب ولا نصف حزب. شنو ديري؟ مازال نصف حزب تقدري تراجعيه قبل الحفظ. غادي تولي مخصصه يوم للمراجعه، غتكوني مخصصه يوم للمراجعه، يعني ديك 7 ايام ديال 7 ايام اللي في الاسبوع غتاخدي منها واحد النهار تخليه للمراجعه، و6 ايام غادي تخليها للحفظ الجديد. هذاك النهار كتراجعي فيه كلشي، حاولي هذاك النهار ديالك خدي لك واحد السويعه ولا نص ساعه بقاي تردي وانتي كتشوفي شويه من تكوني تنوضي الاشغال ديالك ولا في خدمتك ولا كذا، بقاي تردي بدون النظر الى القران الى المصحف وهكذا. قلنا الخطوة الرابعة: لا تنتقل إلى الجديد قبل التأكد من القديم. إذا شعرت أن الصفحة الجديدة ما زالت غير ثابتة فلا تضيفي صفحة أخرى حتى تثبتي الأخرى.
حتى تثبتي اللي قبل. التثبيت أهم من كثرة الحفظ، فالهدف ليس أن تقولي حفظت كثيرا، بل أن يبقى القرآن راسخا في صدرك. الخطوة الخامسة: البرنامج الأسبوعي. نخصص يوم في الأسبوع للمراجعة فقط. في هذا اليوم لا تحفظي شيئا جديدا، راجعي أكبر قدر ممكن مما سبق حفظه. أو لا، يا إما غتخصي يوم إلا كان أختي الكريمة. دابا أنا كنوجه الهضرة ديالي للأخت اللي سولاتني. إلا كان عندك أختي الكريمة الوقت، كنتي ربات بيت أو كما كان الظروف ديالك عندك الوقت في اليوم ديالك، تقدري أختي الكريمة تخصي يوم حتى اليومين في الأسبوع، ولكن هذاك اليوم تاخدي منه ساعة المكانة ولا أكثر. صافي باش تراجعي. راه قلت المراجعة راك من كتكوني حافظة، راه من كتجي تراجعي راه بسرعة كتراجعي وراه بسرعة كتثبتي الحمد لله. يعني ما كتلقايش صعوبة بحال من كتكوني كتحفظي في الجديد. الحفظ الجديد كيبغي تكرار وتعاود شحال من مرة عاد كتثبتي ديك الآية باش تمري الآية أخرى. أما من كتكوني حافظة ديجا راه كتلقي بسهولة كتحفظي، راه ما كتلقايش بزاف ديال الصعوبات. إذن تقدري تخصي يوم حتى اليومين، ولكن داك اليوم تخصي فيه واحد الساعة حتى ساعة ونص. أما إلا كان الوقت ضيق وبالنسبة لك أنك ساعة جاتك بزاف، وخص 4 أيام المراجعة و3 أيام اللي بقات 3 أيام اللي بقات راجعة للحفظ الجديد. صافي. هذه الطريقة كتمنع النسيان بإذن الله تعالى. الخطوة أو الطريقة السادسة: أفضل أوقات الحفظ. اللي نقدر ننصحك بها أختي الكريمة، أفضل وقت هو بعد صلاة الفجر، لأن الدين كيكون صافي. وإذا لم تستطيعي فاختاري أي وقت تكونين فيه مرتاحة وبعيدة عن المشتتات. الطريقة السابعة: لا تقارني نفسك بالآخرين. ما نقارنش راسي بواحد آخر. قد تجدين من يحفظ صفحة في اليوم وآخر يحفظ 3 صفحات، راه كل واحد والجهد ديالو. راه كاين اللي كيحفظ حتى 4 صفحات وكيراجعهم. كل واحد والجهد ديالو والطاقة ديالو والوقت ديالو. الطريقة الثامنة: أكثري من الدعاء أختي الكريمة. دعي الله دائما أن يثبت القرآن في قلبك، ومن أجمل الأدعية: اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، وارزقني حفظه والعمل به أناء الليل وأطراف النهار. واحد الدعية أنا كنقولها غير بالدارجة دائما فين ما هزيت المصحف ولا فين ما صليت، نقول يا ربي اجعل كلامك محفوظ في قلبي. هذا هو الدعاء ديالي من نهار بديت رحلتي القرآنية، وانا كنقول يا ربي اجعل كلامك محفوظ في قلبي. إذا كنت اليوم قد حفظت 5 أجزاء فلا تستصغري ما وصلت إليه، فكل جزء حفظته ونعمة عظيمة من الله. استمري خطوة بعد خطوة ولا تتوقفي مهما كانت الظروف. وتذكري دائما أن حفظ القرآن ليس سباق سرعة، بل رحلة ثبات وصبر وإخلاص. ومن صدق مع الله أعانه وفتح له أبوابا لم يكن يتوقعها. أسأل الله أن يبارك في حفظكم، وأن يرزقنا وإياكم ختم كتابه الكريم حفظا وتدبرا وعملا. وبهذا غادي نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش الاشتراك والإعجاب بالفيديو، وخليو لي كومونتير. اي وحده عندها اي تساؤل راه كانتوما كتشوفوا بالدليل انا اخت خلات لي كومونتير، انا جاوبتها فيديو عطيتها كل طريقه وشرحت. ولا كان شي حاجه مازال ما مفهوماش افي غران بليزير خليو لي كومونتير ديالكم، نجاوب كلشي باذن الله تعالى. والبارطاج ودعموني كيف كنشجعكم على هذه الرحله القرانيه وعلى هذا العمل الصالح. نسال الله ان يتقبل منا. تنتم شجعوني ودعموني في القناه ديالي. فريمون من كنشوف التفاعل طالع راه كنتشجع، ومن كنشوف التفاعل طايح كنقول خلي بدا غير هاد الفيديو اللي حطيت الاخير يطلع شويه ياك ما نتشجع وندير. اما باش كنبقى نحط فيديو ورا فيديو التفاعل طيح فريمون كتعكزي. انا راه كنبغي اللي يشجعني، انا نشجعكم نجاوب على تساؤلاتكم على الاشكالات اللي كتواجهوها في رحلتكم القرانيه، وما عليكم غير لي لايك ولي كومونتير والبارطاج. الله يجازيكم بخير
وبهذا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.